السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسله مطبخ ام نضال، ومرحبا بكم في فيديو جديد ووصفه جديده. وصفتنا اليوم هي الشنك اللي غادي نديروهم بعجين رائع، يعني ماشي العجين مورق، عجين اللي سهل التحضير وكيجي مفشفش، يعني كيجي بحال القطن وكيجي لذيذ بزاف. وهذه وصفه اللي معتمده عندي يعني سنين، هذه يعني بالنسبه للمتتبعات اللي عندي في الموقع، يعني قبل ما ندير القناه فغادي يكونوا ديجا شافوها وجربوها. فغادي نخليكم دابا غتشوفوا المقادير، طريقه التحضير وفرجه ممتعه. كنحتاجوا نص كيلو ديال الدقيق الفورص، كنحتاجوا كاس صغير ديال السكر سنيده ما كتشوفوا. الا كنا غنستعملوا كاس العنبه كنديروا نص كاس صغير معمر ديال الزيت، معلقه حتى معلقه ونص ديال حليب بودره، شويه ديال الخميره ديال الخبز، كنحتاجوا بيضه، وكنحتاجوا الملح، وكنحتاجوا 2 كيسان ديال الماء دافي. يعني الكيسان باش عبرنا السكر والزيت غادي نعبروا به الماء. كنضيفوا الخميره على الماء وكنضيفوا السكر سنيده وكنخلطوهم مزيان. كنضيفوا على الدقيق ديالنا الحليب بودره. فهنا ممكن انكم تعجنوا يعني هاد المكونات بيديكم، كما ممكن انكم توضعوها هكا في العجان. كنضيفوا الملح، كنضيفوا الزيت، وكنضيفوا البيضه. كنوضعوا البول ديالنا يعني في الخلاط، وحنا كنعجنوا هاد الخليط ديالنا. كنبداو نضيفوا ليه الخليط ديال الماء مع الخميره والسكر تدريجيا، وحنا كندلكوه مزيان. فهنا بالنسبه للماء فيعني هاد الكميه ما غاديش تكفانا اننا نعجنوا بها الخليط ديالنا. من بعد كنبداو نضيفوا في الماء دافي حتى يعني كنحصلوا على عجينه اللي مرخوفه، طبعا ندلوكها مزيان. كنغطيو العجين ديالنا بلاستيك غذائي وكنخليوه جانبا حتى كيرتاح وكيخمر مزيان. وفي هذا الوقت كنحضروا الكريم باتيسير ديالنا، يعني كتحضروا الوصفه اللي معتمده عندكم. بالنسبه للوصفه ديالي غادي نخليها لكم الرابط ديالها في صندوق الوصف. ما خليت العجين ديالي ارتاح وخمر، كنقسموا 3 ديال الكرات. فهنا غادي ندير شنك متوسطين، ثم غادي ناخذوا الكريم باتيسير اللي حضرنا، طبعا كتكون بردات. وغادي نحتاجوا ايضا البيبي ديال الشوكولا اولا حبيبات الشوكولا. ما كنتوش كتوفروا عليها، فقط يعني كتقطعوا القطع ديال الشوكولا لقطع صغيره جدا. كنطلقوا العجين ديالنا اولا الكره العجين ديالنا مزيان حتى كنحصلوا على يعني عجين اللي مطلوق رقيق. ثم كندهنوها بلا كريم باتيسير اللي حنا حضرنا من قبل. وهنا كنحاولوا اننا نوصلوش للجوانب ديال العجين. علاش؟ باش ملي نكونوا كنلفوه ما يخرج ليناش من العجين. كنرشوا حبيبات الشوكولا، وهنا كيبقى لكم اختيار، ممكن ديروا الزبيب، ممكن ديروا الفواكه المعسله، فليكم الاختيار طبعا. ثم كنلفوا العجين ديالنا كما كتشوفوا على هذا الشكل باش كنحصلوا على رولو اللي كنصفوه في بلاطو وكندخلوه للثلاجه شويه اولا المجمد باش كيقبطوا راسهم ويسهل علينا اننا نقطعوه. ونفس الشيء غنديروه لكرات العجين اللي بقاو لينا. كناخذوا الرولو ديال العجين ديالنا وكنقطعوه كما كتشوفوا، تقريبا كنديروا سنتيم اولا سنتيم ونص ديال العرض، كيبقى لكم الاختيار. كنصفوهم في انيه ديال الفرن وكنحاولوا اننا نضغطوا عليهم شويه، ثم كندهنوهم بالبيض. فهنا البيض اللي خلطته مع شويه ديال الحليب وكنخليهم جانبا كيخمروا مره اخرى. ثم كندخلوهم الفرن على حراره متوسطه حتى كيطيبوا وكيتحمروا، ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالهم. هذا الشكل النهائي ديال الشنك ديالنا كما كتشوفوا، كيجيو على شكل كيجيو رائعين جدا ولذاذ وايضا خفاف كما كتشوفوا. فعجين اللي خفيف جدا ولذيذ. نتمنى الوصفه تعجبكم وتجربوها لان فعلا سهله وكتجي رائعه جدا ولذيذه. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش لايك، تعليق، اشتراك في القناه، وايضا المزيد من الوصفات زوروا الموقع اللي هو www.cuisineomnidal.ma. وما تنساوش تنضموا صفحتي على الفيسبوك اللي هي شيوات ام نضال سواء بالعربيه ولا فرنسيه. ومرحبا بكم دائما، والصحه والراحه.